في نهاية شهر محرم من السنة 12 للهجرة، كتب جيش المسلمين أولى انتصاراته على الجيش الفارسي بأرض قادمة في معركة ذات السلاسل. وتكبدت الإمبراطورية الفارسية بسبب تلك الهزيمة العديد من الخسائر، فسقطت أعداد كبيرة من الجنود الفارسيين في أرض القتال، وخسر الفرس واحدا من أفضل قادتهم ألا وهو هرمز، والذي قتل في النزال الفردي بينه وبين خالد بن الوليد قائد جيش المسلمين. ويبدو أن هرمز كان يشعر بالفعل بأن المواجهة لن تكون سهلة مع جيش المسلمين، فقبل أن يتحرك من مكانه في مدينة الأبولة للقائهم، أرسل رسالة إلى الإمبراطور الفارسي ليطلب منه إرسال المدد لهم لقتال المسلمين. وفعلا جهز الإمبراطور وقتها جيشا ضخما تحت قيادة قائد اسمه قارن للحاق بهرمز، وكانت الخطة أن يجتمع سويا في مدينة الأبولة ويقاتل معا جيش المسلمين القادم. ولكن سرعة وصول خالد بن الوليد والمسلمين من اليمامة أجبرت هرمز على التحرك ومقابلته وحيدا دون أن ينتظر المدد القادم إليه، فكانت الخسارة الفادحة من نصيبهم. انطلق جيش قارن من المدائن عاصمة الدولة الساسانية، وصار على امتداد الضفة الشرقية لنهر دجلة حتى وصل لمدينة المزار. وسمع عند وصوله بأخبار هزيمة الفرس الساحقة في أرض قادمة، وتأكد من ذلك عندما وجد فلول الفرس الهاربة من المعركة قادمة إليه، وعلى رأسهم قادة الأجنحة قباذ وأنوشجان. وكان من بين تلك الفلول الآلاف من العناصر العربية الموالية للفرس والتي شاركت معهم في القتال. فبدأ الفرس والعرب يلوم بعضهم البعض على الهزيمة، وامتلأت النفوس بالغضب. فوقف القائد الفارسي قارن وبدأ يخطب في الجميع ويشجعهم على الانتقام ورد الاعتبار أمام المسلمين، فهو كان يؤمن بشدة بأن النصر سيكون حليفهم هذه المرة. فمن الصعب للغاية أن يهزم جيشا أعده الإمبراطور بنفسه أمام قوات قادمة من الصحراء. ونجحت كلماته بالفعل في إثارة حماس الجنود، وتشوق الجميع للاشتباك القادم. على الجهة الأخرى، وبعد انتهاء معركة ذات السلاسل، أمر خالد المثنى بن حارثة أن يأخذ سرية وينطلق في أثر الفلول الهاربة ويستطلع نواياهم. وتقدم بعدها هو بالجيش حتى وصل لمنطقة تقع جنوب غرب الأبولة، والتقى هناك بسويد بن قطبة مع جماعة من قومه، فأخبره سويد أن أهل الأبولة قد جمعوا جيشا صغيرا لمقاتلته، ولكنهم قرروا الاحتماء بالمدينة بعد معرفتهم باقتراب خالد بن الوليد منهم. فأراد خالد أن يستدرك هذه القوات لخارج المدينة سريعا وقتالهم، فقال لسويد بأنه سيتجه بالجيش في الصباح تجاه الحيرة حتى يطمئن جيش الأبولة ويخرجوا لقتال سويد، ولكنه قال له بأنه سيعود بالجيش ليلا ليساعده في القضاء عليهم. وفعلا نفذ خالد رضي الله عنه خطته، وذهب في الصباح تجاه مدينة الحيرة، وحرص جيدا أن يراه كشافة العدو وهو يرحل. فلما أظلم الليل، عاد خالد من جديد بقوات المسلمين ودخلوا خلسة في معسكر سويد دون أن يشعر العدو بهم. فلما جاء الصباح وخرج جيش الأبولة واقترب منهم، انهارت معنوياتهم بعد أن رأوا جيش المسلمين وعلى رأسه خالد بن الوليد. فأمر خالد بالهجوم العام عليهم بعدما رأى الرعب في أعينهم، وما هي إلا لحظات حتى كان جيش المسلمين مسيطرا على المنطقة بالكامل. في تلك الأثناء كانت سرية المثنى بن حارثة المكلفة باتباع الفلول الهاربة قد وصلت بالقرب من معسكر الفرس الجديد، وتفاجأ الجميع عندما وجدوا الأعداد الضخمة التي وصلت سريعا لنجدة الجيش المنهزم. فالجيوش الفارسية كانت أقبلت من كل مكان للانضمام إلى جيش قارن بالمزار. فبعث المثنى بن حارثة رسالة إلى خالد بن الوليد ليخبره بمكان الفرس الجديد، والذي كان ينم عن مدى ذكاء القائد الفارسي. فقارن بعدما ألقى الخطبة على جيشه أمر الجميع بالاستقرار في المكان والاستعداد لقتال جيش المسلمين في ذلك الوضع، على أن يجعل النهر وراء جيشه فيؤمن بذلك مؤخرة الجيش، ويستطيع أن يقاتل بنظام الكتلة الواحدة المفضل عند الفرس، وهو في أمان من مناورات جيش المسلمين خلفه. فهو كان قائدا ذكيا، ووضع جميع الاحتمالات للمعركة، وخطط لعملية الانسحاب بالقوارب الجاهزة في النهر إذا ما دار القتال عليهم واضطروا للتراجع.
وصلت رسالة المثنى إلى خالد بن الوليد بالأخبار الجديدة بعد وقت قصير، ولأنه كان لا يرغب في إضاعة الوقت قرر أنه لن يدخل مدينة الأبلة الخالية من الجنود، وبدلا من ذلك سيتجه فورا لقتال الفرس قبل أن تزول آثار المعركة السابقة من نفوسهم. ولكنه أرسل سرية صغيرة بقيادة معقل بن مقرن لدخول الأبلة وجمع الغنائم والمؤن للجيش منها، واتجه هو مع الكتلة الرئيسية للجيش نحو معسكر الفرس. سار جيش المسلمين من نفس الطريق الذي مهده لهم المثنى بن حارثة خلال مسيرة السرية الخاصة به، واستطاع خالد أن يخضع العديد من المدن في طريقه لجيش قارن دون عناء يذكر. وصل جيش المسلمين بعد فترة بسيطة بالقرب من مكان الفرس، وبدأ خالد بن الوليد يقيم الموقف ويستطلع المكان، فلم يجد أي إمكانية للالتفاف حول جيش العدو، ولم ينجح أيضا في إيجاد وسيلة لتحريك الفرس من مكانهم وإرهاقهم كما فعل مع هرمز. ولأن جيش الفرس كان يقع في المنتصف بينه وبين مدينة الحيرة، قرر أخيرا أن يخوض المعركة بنفس أسلوبهم وبنظام الكتلة الواحدة والقتال المباشر. وفي الأسبوع الأول من شهر صفر احتشد الجيشان للمعركة. ذكرت المصادر المختلفة أن جيش المسلمين كان عدده يتراوح بين 17 إلى 18 ألف مقاتل، بينما اختلفت حول عدد الجيوش الفارسية بشكل كبير. وحسب ما ورد فمتوسط عدد الجيوش الفارسية كان من 25 ل 40 ألف مقاتل، ونظم كل قائد جيشه بنفس الأسلوب المعتاد. فكان خالد بن الوليد يقود منتصف جيش المسلمين، وجعل عاصم بن عمرو التميمي وعدي بن حاتم الطائي قادة للأجنحة مثلما فعل في المعركة السابقة. أما قارن فاحتفظ لنفسه بقيادة منتصف جيش الفرس ووقف على مقدمته، وجعل مهمة قيادة الفرسان في الأجنحة للقادة قباذ وأنو شجاع من جديد، وكان كل منهما يرغب بشدة في تحقيق الانتصار ومحو عار الهزيمة السابقة. بدأت المعركة بثلاث منازلات بين أشجع الفرسان من كل جانب كعادة المعارك في ذلك الوقت، ولكن المفاجأة كانت ممن خرج من جيش الفرس. فأول الفرسان المتقدمين كان قارن قائد الجيش، فأمسك خالد اللجام وبدأ يحث فرسه على التقدم لمواجهة قارن، ولكنه وجد فارسا شجاعا يدعى معقل بن الأعشى يخرج من وسط الجيش ويستأذنه لقتال قارن. ونظرا لأنه كان مقاتلا بارعا ويستطيع منازلة الأبطال، سمح له بالخروج ولم يطلب منه أن يتراجع. وما هي إلا لحظات بسيطة حتى كان الطرفان يلتحمان في صراع عنيف، ووسط ذهول الفرس تمكن معقل أن يقتل قارن بضربة محكمة من سيفه، فهلل المسلمون فورا وبدأوا بالتكبير. فأراد قباذ وأنو شجان قادة الأجنحة إنقاذ الموقف، وتقدما فورا ليطلب قتال قادة الأجنحة في جيش المسلمين، فخرج لهما عدي بن حاتم الطائي وعاصم بن عمرو التميمي والتحما معهما في الحال. وللمرة الثانية تمكن عدي وعاصم من قتل قباذ وأنو شجان على التوالي، فانطلقت الصيحات من كل مكان ودب الرعب في قلوب الجنود الفارسيين، فقد خسروا للتو جميع قادتهم قبل أن تبدأ المعركة، ويبدو أن سيف الله المسلول قد لاحظ ذلك، فأطلق فورا صيحة القتال وأمر الجميع بالهجوم. انطلق جيش المسلمين في سرعة كبيرة تجاه جيش الفرس، فحاول هؤلاء أن يصدوا هجمات الجيش المندفع تجاههم، ونجحوا في ذلك لبعض الوقت، ولكن نظرا لغياب القادة انتشرت سريعا الفوضى وسط الجيش الفارسي، وتمكن المسلمون من اختراق صفوفهم، وبدأوا في تسديد الضربات القاتلة لهم في كل مكان، ففقد الفرس تماسكهم وبدأوا فورا في الهروب تجاه النهر، وكان هذا التراجع بمثابة الكارثة. فالمسلمون كانوا سريعي الحركة واستطاعوا اللحاق بالجيش الفارسي المثقل بالدروع، فتدافع الجنود الفارسيين نحو القوارب بالنهر وهم في حالة هياج وذعر شديد، والمسلمون خلفهم يقتلون كل من يلحقوا به، فتم ذبح الآلاف على ضفاف النهر، واستطاع آلاف آخرون في الهرب بالقوارب من ذلك الجحيم. وكانوا هؤلاء مدينين لقارن بحياتهم لتفكيره في خطة لانسحاب جيشه إذا ما هزموا. فانتهت بذلك معركة المدار السريعة، وكتب المسلمون ثاني الانتصارات على الفرس في ذلك اليوم.
مكاسب معركة النهر أو المذار كانت أكبر من المكاسب التي حصل عليها المسلمون في ذات السلاسل. فقسم خالد بن الوليد 4 أخماس الغنائم من جديد على الجنود، وأرسل الخمس إلى الخليفة في المدينة. وقبل أن يواصل تحركه لمدينة الحيرة، أراد أن يؤمن المناطق التي تقع خلف جيش المسلمين، فأقام العديد من الحاميات في مناطق الأبلة والخريبة، وعين عليها بعض من قادة المسلمين. فكانت هذه الحاميات أشبه بمراكز تشرف على حدود المناطق التابعة لها، وكانت جميع هذه الحاميات تنتهي أمرها إلى سويد بن مقرن الذي أمره خالد بن الوليد على مدينة الحفير لتكون قاعدة تحمي ظهر المسلمين. فحمى بذلك خالد بن الوليد مؤخرة جيش المسلمين من أي هجوم قد يخطط له الفرس للإيقاع بهم في المستقبل. أقام خالد بن الوليد قليلا في مدينة المذار، وبدأ يدير جميع الولايات التي افتتحها خلال مسيرته. وكان لحسن معاملته لأهل العراق من الفلاحين وغيرهم أثر كبير في نفوسهم، فدخلت أعداد كبيرة منهم في الإسلام بعدما لقوا من معاملة حسنة ومختلفة عن الذي اعتادوا عليه تحت حكم الفارسيين. ودفع البعض الآخر الجزية في مقابل حمايتهم، واستقرت بذلك تلك المنطقة تحت حكم المسلمين. ورغم انشغال خالد بالأمور الإدارية، إلا إنه لم ينسى الواجب المكلف به. فخلال هذه الفترة كانت السرايا منتشرة لتتبع آثار جيش الفرس المنهزم. وبعد فترة قصيرة للغاية عادت تلك السرايا بأخبار عاجلة. فالغضب كان بلغ أقصاه في البلاط الفارسي بعد أنباء الهزيمة الثانية للفرس على يد المسلمين. وكنتيجة لذلك قرر الإمبراطور الفارسي تجميع جيشين للقضاء على خطر المسلمين للأبد. وكان هذان الجيشان تحت قيادة 2 من أشهر القادة بالإمبراطورية الفارسية، الأندرزغر وبهمن جازويه. خلونا نكمل المرة الجاية إن شاء الله، بس خلوني أقول لكم إن الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان أنفذهم. فلو عجبك الفيديو ده ياريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. أشوفكم المرة الجاية على خير إن شاء الله.